يمكنش يدوز العيد بلا ما تكون في الطبيله ديالنا ثلاثة تشكيلات ديال غريبة بنكهات مختلفة ولكن بنفس الخلطة، كتجي لذيذة وهشيشه وسهلة ماله. خديت كيلو ديال الكاوكاو حمرته وماشي ضروري انه يتنقى كامل. خديت 6 البيضات، قبيصه ديال الملحة، كاس وربع ديال السكر سنيده وكاس ديال الزيت. غادي نخلطهم مزيان وعاد غادي نزيد عليهم جوج معالق ديال العسل، كيعطيو واحد التعليكه اللي زوينة. زدت ثلاثة الخمارات وغادي نزيد كاوكاو اللي عندي محمر طحنته. غادي نقسمها على ثلاثة. القسمة الاولى غادي نزيد عليها نص زلافه ديال الكوك، القسمة الثانية غادي نزيد تقريبا نص زلافه ديال البسكوي مطحون، والثالثة زدت فيها الكاوكاو مطحون والكاكاو باش جمعتها. صافي. بالنسبة الاولى اللي درت فيها الكوك غادي ندوزها في البيض ديال البيض وغادي ندوزها في اللوز effilé، والثانية اللي زدت فيها البسكوي غادي ندوزها في البيض ديال البيض وفي الزنجلان، وغادي ندير ليها اللوزه الوسط. كتجي واحد المنظر فيها ما يمكنش، والمذاق ديالها كيجي لذيذ بزاف.